بسم الله الرحمن الرحيم. باب الإصلاح بين الناس. الإصلاح بين الناس هو أن يكون بين شخصين معاداة وبغضاء، فيأتي رجل موفق فيصلح بينهما ويزيل ما بينهما من العداوة والبغضاء. وكلما كان الرجلان أقرب صلة بعضهما من بعض فإن الصلح بينهما أوكد، يعني أن الصلح بين الأب وابنه أفضل من الصلح بين الرجل وصاحبه، والصلح بين الأخ وأخيه أفضل من الصلح بين العم وعمه وابن أخيه. وهكذا كلما كانت القطيعة أعظم كان الصلح بين المتباغضين وبين المتقاطعين أكمل وأفضل وأولى. واعلم أن الصلح من أفضل الأعمال الصالحة، صلح بين الناس من أفضل الأعمال الصالحة. قال الله عز وجل: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، أي إلا نجوى من أمر بصدقة. والنجوى الكلام الخفي بين الرجل وصاحبه، فأكثر المناجات بين الناس لا خير فيها فكثير من المناجات بين الناس لا خير فيها إلا من أمر بصدقة أو معروف، والمعروف كل ما أمر به الشرع، يعني أمر بخير، أو إصلاح بين الناس بينهم مفسدة فيأتي شخص موفق فيصلح بينهم ويزيل ما بين الرجل وصاحبه من العداوة والبغضاء. ثم قال: ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فبين سبحانه في هذه الآية أن الخير حاصل في من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، فهذا خير حاصل لا شك فيه. أما الثواب فقال: ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فأنت يا أخي المسلم إذا رأيت بين شخصين عداوة وبغضاء وكراهة فاحرص على أن تسعى بينهما بالصلح، حتى لو خسرت شيئا من مالك فإنه مخلوف عليك. ثم اعلم أن الصلح يجوز فيه التورية، أي أن تقول للشخص: إن فلانا لم يتكلم فيك بشيء، إن فلانا يحب أهل الخير وما أشبه ذلك. أو تقول: فلان يحبك إن كنت من أهل الخير، تضمر في نفسك إن كنت من أهل الخير لأجل أن تخرج من الكذب. وقال الله عز وجل: وإن امرأة خافت من بعدها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلح والصلح خير. هذه جملة عامة، الصلح خير في جميع الأمور. ثم قال: وأحضرت الأنفس الشح، إشارة إلى أن الإنسان ينبغي له عند الإصلاح أن يتنازل عما في نفسه وأن لا يتبع نفسه، لأنه إذا تبع نفسه فإن النفس شحيحة، ربما يريد الإنسان أن يأخذ بحقه كاملا، وإذا أراد الإنسان أن يأخذ بحقه كاملا فإن الصلح يتعذر، لأنك إذا أردت أن تأخذ بحقك كاملا وأراد صاحبك أن يأخذ بحقه كاملا لم يكن إصلاح. لكن إذا تنازل كل واحد منكما عما يريد وغلب شح نفسه فإنه يحصل الخير ويحصل الصلح. وهذا هو الفائدة من قوله تعالى: وأحضرت الأنفس الشح، بعد قوله: والصلح خير. وقال تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فأمر الله عز وجل بالإصلاح. فالمهم أن الإصلاح كله خير. فعليك يا أخي المسلم
إذا رأيت شخصين متنازعين متباغضين متعاديين أن تصلح بينهما لتنال الخير الكثير، وابتغي في ذلك وجه الله وإصلاح عباد الله حتى يحصل لك الخير الكثير، كما قال تعالى: ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. أسأل الله أن يجعلني وإياكم